واش من حطه، واش من لبسه، واش من صياغه، وانا سلسلة مزواجي. كرهت خلاص، صبرت خلاص، حوس دور 6 شهور وانت مقابلني غير في الدار، c'est normal ما تلقاش خدمه. وين تلقى خدمه؟ كي بالنسبة لك وقيلا كي راني نخرج، تما راني نخرج وقيلا نقعد، ولا تعرفي باللي راني بالصباح وانا من الحانوت للحانوت نحوس على الخدمه. تجي في بالك باللي واحد 20 قهوة جزت عليها بس زعما نخدم plongeur نغسل الماعن. يا plongeur وما صحتليش. بكري كانوا يقولوا الخدمة راهي في فم السبع، دوك راهي في كرشو، ما كاش. اللي تصبري شوية يا مرا، ربي يفرج. ديري في بالك باللي ربي يفرج. لا اله الا الله محمد رسول الله. صلى الله عليه وسلم. سيدي صبري شوية يا مرا. شتي كيف بكري، شتي كيف كنا يا اخي، كنت خدام وكنت لاباس عليا قبل ما تغلق الشركه، كاش ما كنت نبخل عليك. دوك الله غالب، الله غالب، اللي تصبري حتى نهار يفرج ربي، وهذا ما كان. Puisque الله غالب، لا يخلف على بابا اللي مازالو حي، نروح عنده يعطيني زوج فرنكات نداوي بهم عمري. وديني عند بابا، راني قلت لك. يا ماماي. في بابا ولينا فيكم. هاكي هاكي، هادو زعما جبتهم من المصروف، سلفتهم. ما نديش، ما نسحقش، نروح عند بابا هو اللي يعطيني. معليش، هاكي روحي بهم للطبيب ومن بعد ربي يفرج. 100,000 واش تشد لي يا راجل؟ ما تشدليش حتى يومين. هاك 100,000 تاعك، ديها انت وصرفها انت. شد شد، انا ما نديهاش. شد، فكرت. هاك. واش هذا؟ الماء، التليفون وال électricité، ودبر راسك. يا ماما. فهمت يا خويا يحيى؟ بيناتنا هذاك الماتش اللي ناد عليه الزقا والعياط، خلينا نرحم باباك. انا كانت تولي ليا وجاب الدنيا دنيا، واحد ما هذوك ما يحط رجلو في ال terrain. Joueur شوفوا شحال يسوى تخلع، قسمة تبني بلاد ورجليه في زوج gauche. خليني اي والله حكايتها واشن سكيباري واقي l'arbitre عطاهم بينالتي في ال deuxième mi-temps في la dernière minute، ما حملوهاش، كي خرجوا لبرا كسروا كاع الدنيا. هادو supporters هادو، لا طوموبيل تسلك، لا مول محل يسلك، لا مرا جازة تسلك، لا وحده عاتق جازة تسلك، في يدك portable يدو، عندك طوموبيل يكسروها لك. واش يا صاحبي؟ حنا وقتنا كان هكذا في البالون، كانش هكذايا، كانت تطلع الناس للسطاد اللي يغني. اي اي اي، إيه شحال عندهم ديكري في هذا البالون كاع. فهمت يا خويا يحيى؟ واش حاب دير؟ ساعف. واش؟ أنا معاك بن عيسى، أنا معاك. وين راك معايا؟ أنت راك في غيبوبة تما، راك معايا. ولي نسمع فيك يا بن عيسى خويا. ما راكش معايا يا خويا يحيى، ما راكش معايا، راك بعيد كاع. لا لا، وبيناتنا match بلا les supporters match. بصح بيناتنا اخويا يحيى ما تكومباريش هاد les supporters تاع وقتنا. ايه بكري في ال terrain ثاني كانت كاينه الفرجة وكانت كاينه الصنعة وكانت كاينه، كانت l'ambiance مليحة، وكي تشوف joueur وكي تشوف attaquant دوك هذيك والله ما على بالهم واش كاين كاع. انا قادر نلعب. ما عندهمش les repères، كاش les repères. كيف ما كاش les repères؟ هذا تعلم بالون هكذا برك ياك. دوك كان مدارس الحمد لله، كان des entraîneurs ملاح راهم يصرفوا عليهم des stages. تعلموا خويا، تعلموا. يا حسرة بكري تشفى الالماس. يا وين رديتني يا الالماس؟ كي ذاك البالون، ديك الاناقة، ديك l'élégance في ال terrain، وكاش نهار نطلع باكا في الستاد. انا واش كان تعجبني بكري، كاع les équipes اللي كانوا يلعبوا كاع عندهم des joueurs forts. بروجي شفالو بروجي تاع ما يسمعوش به دوكا كاع، ما يعرفوش بالك كاع، ما يعرفوش. كوفي يا حسرة، هادو تاع الارشيف. تاع les archives صح. تاع l'archive هادو ما دوك هذيك ما على بالهمش. انا تعرف جاتني واحد l'idée يا خويا يحيى، لو كان زعما كيما يدوا les joueurs يديروا des stages في l'Europe، de préférence يدوا les supporters خير. supporteur يقدر يتربى نهار يولي كاين بالون في ال terrain، كي دير له الفرجه، supporteur يولي ناس ملاح. supporteur ماذا به يجي يشوف ماتش ملاح، c'est normal يحبطوا له ال moral الا كان ما كان والو في ال terrain. تكسر. كون يعاودوا يوليو les joueurs تاع بكري، تشوف les supporteurs الا ما ترباوش. وتكسر خويا يحيى. إيه. ال club تاعك خسر، تكسر. الله يهدينا ويهديهم وخلاص. امين. عميروش. يا حسرة. ها؟ تاعك راح لبعيد بزاف ومستوى. انا ما زلت تم، انا ما زلت مبروشي تم. ما مستوى، وكانوا demandé زعما دراهم وشكون ما يشبع والو. كانوا يعطوهم 3 دورو. خدام شهريه. انا كاين واحد كنت في les petits ponts نترشق كي نشوفو في les petits ponts. شكون؟ انا بالنسبة ليا كان le roi تاع les petits ponts تاع هذيك l'époque، اكلي. يا حسرة، والاخر اللي دار petit pont البيري سميه لي يا ربي. سلمي. سلام، ما تهدرش. و l'engagement physique. تهدرش. ثاني avant-centre، engagement physique ثاني حاجة واحدة اخرى، سلامي، سلامي مصطفى. سلامي يا مصطفى، سبحان الله. يا حسرة يا حسرة. عطيني تشوف la pub هذيك تما 10. باشي. 10 10. بطروني 10. 10. باشطه، قول لي راه باشطه. اه راه باشطه pub، ما كاش pub تما، كاش اخرى هيدا. ما كاش. كل هي بالك يلا. اليامات يا. تشفى الماتش تاع les Jeux méditerranéens، l'Algérie la France، بابا بابا بابا، يبقى في التاريخ هذاك الماتش يا خويا يحيى. شبيك قلت يعطيه بدماغ و 120 spectateurs ذاك الوقت، استاد عمرو ما تعمر هكذاك. بطروني، بطروني marqua but. ايه غير خير. واش نقول لك يا ابن عيسى، راني غارق. يا خويا يحيى، واش حاب نقول لك، دير ربي في قلبك حتى شده ما دامت، ها يقول لك كم من ضيقه ضيقت وفرجها ربي. يا خويا دير ربي في قلبك. على بالك واش معناتها كي تولي تدخل لدارك وما تقدرش تدي مرتك للطبيب؟ على بالك واش معناتها كي تدخل لدارك وما تقدرش تشري الدواء لمرتك؟ على بالك واش معناتها كي تولي ما تقدرش تخلص الكرا وما تقدرش تخلص électricité؟ دورو ما عنديش في المكتوب. خويا خويا يحيى، لا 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 لا، هكذا ما نقدرش نهضر معاك. شوف شوف، راك تشوف هاد الناس هادو اللي يجيو يخدموا عندك راسهم نص الكبير كاع بالكريدي، كان directeur عنده مشاكل. شبيك عم بالك غير نتايا. بصح انا ما نحملش كريدي، ما نحملش كريدي، انا ما نحملش ناكل بالكريدي، نلبس بالكريدي، نخلص électricité بال crédit، ما نحملش المعيشة هذه، ما نحملهاش. ما نبغيش نحس روحي مذلول. كنت لاباس عليا، انا ماذا بيا نصيب خدمة stable يا سيدي ونكون كي الناس، باش ما نحس روحي بلي بنادم. نقول لك الصح يا بن عيسى، حبيت نقول لك الصح، مانيش مليح، مانيش كاع مليح، مانيش مليح، مانيش مليح. يحيى، اش بيك يا راجل؟ او نقرت الدنيا، اش بيك اسيدي؟ طاحوا عليك جبال، كلاك بحر، يا مازالك بصحتك والعقوبة قدامك، شبيك؟ مانيش مليح، مانيش مليح يا بن عيسى خويا. شكون يقول باللي يحيى اللي كانوا يعيطوا يحيى l'ambiance يولي داير هكذا؟ كنت كي تريح في جماعة ما كاش ما تقعدوش بالضحك. انا ماني حاب لا نضحك، ماني حاب نضحك. كي تولي تدخل لدارك وتسيب مرتك ما تقدرش ما تديها للطبيب تضحك، شنو يبقى لك؟ ضحك. كي تولي عايش بالكريدي تضحك ولا تضحك. مانيش مليح، مانيش مليح يا بن عيسى، مانيش مليح كاع، مانيش مليح كاع. يا خويا يحيى، يا نهضر معاك. شوف، ما راكش الاول اللي خرجوا من الشركه، شركتكم ماهيش الاولى اللي غلقت. وزيد بزيادة ماشي محال من على يامات كاش شركة حل جديدة ديروا كاش des annonces هكا على الشوافره ولا نطبعوا حبيبنا تما. وين راه المشكل؟ على خاطر ما راكش تحس في واش راني نحس يا بن عيسى خويا، ما راكش تحس. انا وليت كي ندخل للدار تعرف نحس في روحي مذلول مذلول، وليت نحس في روحي. واش دانا لتما يا خويا يحيى؟ حاشا لله، حاشا حاشا، انت مدلول ما كاش من هادي. يا رواح، اسمح لي دقيقة يحيى. واش هذا وين؟ السلام عليكم، ça va انت؟ هاي لما نتاع. اه وجدتها صح. قل لي. نعم. السلعة تاعي جيبها لي اليوم ولا غدوه؟ اوا غدوه نجيبها لك، غدوه غير نقعد مع العشية نجيبها لك. ان شاء الله، ما ديرليش كيما اللي فات ياك؟ هي واش البيبان رجليتهم؟ اوا راهم مريقلين بيبان، اوا خير من اللي كانوا شباب. Bien. اسمع، غدوه ولا غير غدوه كي يكون عندك الوقت جيبها لي لهنا نشوف لها الموتور تاعها ياك؟ يا خلاص غدوه العشية نجيبها لك. هيا ان شاء الله. يا d'accord. هيا هي. يا بالسلامة. السلام عليكم. يا صح. هيدا هي، هيا لك السلامة، تهلا في روحك. السلام عليكم. واش يحيى نخليك زوج دقايق تركب في همك. هيا نوض نوض، هيا نوض رمي يديك في معاك باي. ايوا السيد اللي جاني هذا يحيى كان يقري مسكين، كانت حالته حاله، كان يقري في ال primaire. صدقني بالله غير la paie تاعو عمرو ما كفاتو، ما عييت انا نزيد له باش يكمل شهر. كي مرقلها يعرف كيفاش يسير لعبات القافزة يا خويا، يدخل في واحد ال manège تاع business، بدا يخدم بالكابا، تلاقى في مارسيا وفي اسبانيا ورايح وجاي ورايح وجاي، رفد روحو ابنى واحد الفيلا. واش نقول لك والله غير الناس اللي يعرفوا هو غير قال لك تفوت 6 ملاير، وغير كيما زاد فتح 4 حوانت و supérette من ماش من الكابا قلت business. هادو عباد لو كان بقى في التعليم او هكا قعدت يحيى. انا بالنسبة لي يا بن عيسى شي خمسية خير. يا خويا اش حاب نقول لك، كل واحد كيف راه يشوف. انا شكيتك ما راكش عايش معانا. هذا يقري ال primaire، primaire نقولوا la paie تاعهم ضعيفة، واللي في l'université prof تاع جامعه يقري في باب الزوار، صدقني بالله كاش نهار نوريهولك عنده طوموبيل ما كاش ما كاش. مازالك تشوف سيم كاب 1100. لا لا، mais يقري في الجامعة عنده سيم كاب 1100. صدقني بالله غير كي des fois كي تجي يخدمها ما نخلصش عليه. انا نشوف اللي سلكوها غدوه غير القاريين، على خاطر العلم نور والفراغ ظلام. ربي سبحانه كي نزل الصورة الأولى على الرسول صلى الله عليه وسلم هي اقرأ، ما قالوش business. فهمتكش يا خويا يحيى، والله ما فهمت. ندمت اللي ما قريتش انا يا بن عيسى، والله غير راني عايف روحي في حاله كيما اللي راني فيها، على خاطر بنادم بلا قرايه zéro. يا خويا يحيى عندك الحق، انا ما نكرهش القراية، au contraire انا نحب اللي يقرا، وكما كنت تقول مقبله العلم نور. بصح يرحم في بابا كي تصيب انت jeune اللي ضيع حياته كاع في القراية، قرا هنا وزاد قرا لهيه، ونهار يولي يعطولو خدمة وين؟ admettons هو قال مختص في الزراعة، يعطولو في الصناعة، يعطولو في عصا اخرى اللي خطياته، يكره بخلطه. واش يدير مسكين؟ يشد الحيط، يقعد قاعد، ما يخدمش الشيء اللي قرا عليه. ما داك الدمار الكاباوي يفحت. كي يروح لبلاد الناس يجيهم راجل قاري، حنا البلاد يصرف عليه، يزيد يصيبوا له خدمة ويعطوا له سكنه ويتزوج مع مراة مدينة تصلي وتعيش معاه وين يحب. وين تلقاها خويا يحيى؟ بصح ما يعيا ويتبدل الحال ان شاء الله. حنا ماذا بينا؟ على بالي بلي يجي نهار اللي الناس ولي تقرا باه تبرع. جهد الروح يا بن عيسى. ما لا تروح. ما تنساش جوز عند السيد هذاك اللي وصيتك عليه. ايه دوك هذاك السيد انا نروح نتشخلط له، هو بالك يحوس على كاش un peintre. علاش دير هكذا يا خويا يحيى؟ روح تصور خبيز على روحك، ياك تاك حاب دور زياده، روح bricoler، انا على بالي واش كاين. لو كان يحوس على peintre يعرفوني يلقى، قال لي بعث لي واحد نبعث حبيبي. بارك الله فيك، يا ربي يعاونك، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يحيى واش راك؟ عاش من شافك. السلام عليكم. واش راك؟ لاباس؟ الصحة لاباس؟ لو كان تشوف الباحية محينك واش راح لك تموت بالضحك. قلت يا ربي طلع عليا يحيى، ضحكت. جا ربح مع المرة تاعو، جاو كاش ما قطعوا كاش ما يقضيو البنيته كاش مدوها بالربح والسعادة، جاو لهنا كاش ما يخيروا لها يا ودي وتكروشاو واحد الضحك، ديروا لي فيلم من هنا. قلت يا ربي طل يحيى، يا رب ما طليت يا خويا. انا جيت لك باش تعطيني 100,000 مصروف تاع الدرك باك ديبانيني الله ينورك. واش ما زدناش في مزاد كحلة؟ واش نقول لك يا منصور، كلها وسعدوا في الدنيا، كاين اللي يمشي مصيرفه طق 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 يطلع. انا راهي مكحوس عليا، على كل حال كل واحد الله يعاونه. بلاد la police تماره كبيرة جرم ورانا، والسلعه كيما تشوف، كيما نخرجها من الدار كيما نعاود نردها، تقول تحلفت تولي معايا. والله يا حسرة اليامات تاع الشهرية كنت ندخل هذاك المصروف malgré حاجة قليله بصح فيها 100 بركة. دوكا والله العظيم غير نقول لك حاجة، غير راني نحصل غير باش اللقمة تاع النهار، تاع النهار راني حاصل منين ندخل، ما كانش شي ناشفة تاع الصح يا خويا منصور. شد. الله ينورك الله ينورك الله ينورك الله ينورك. نزيد لك؟ لا لا بزاف. نزيد لك؟ والله والو يا اخي، على بالك انا نبقى نخمم كيفاش نرجع لك وكذا، نتقلق هكذا فيها 100 بركة. ما ترجع ليش؟ ما سحقش كاع ترجع لي، قول لي نزيد لك برك وهذا ما كان، ويحاسبك ربي. يا ودي يا منصور خويا، انا واحد كيسلف لي لازمني نرجع، هذه عقليتي هكذا، وماذا بيا ما تزيدش تغرقني اكثر. وين تغرقت واش كاين؟ نضربوا لك لابوي حاجة سهلة، واش بك؟ دير ربي ونبي في قلبك يا راجل، وهذه الدنيا يوم مالح يوم حلو يوم زقوم. المالح والزقوم يظلوا معايا، عندك الحلولي ولا allergique مني يا منصور خويا؟ الله يعطيك ما تتمنى. الله يسلمك على الجميع، على الجميع. ربي يعاونك. الله يسلمك. السلام عليكم. الله يهنيك، الله يهنيك يا حبيبي، بصحة جينا. اسمع، وهذاك السيد هذاك اللي قال لك باللي صاب لي خدمة هو sérieux ولا واقيلا الريح في الشبك؟ اذا قال لك نجي يجي، غير كونك هاني. انا ماذا بيا غير بك تجري عليا معاه باش نقدر نرجع لك رزقك على بالك. ان شاء الله ان شاء الله. هاي السلام عليكم. الله يسهل. السلام عليكم. واش راك يحيى؟ لاباس عليك. لاباس عليك. هلا عمي منصور، واش راك؟ لاباس؟ واش راهي صحتك؟ الحمد لله. واحد النهار المخ ناض منرفي، تعرفي ناض منرفي فوق، وهضر مع ال corps قال له ما نحب حتى واحد فيكم يزيد يدخل روحه فيا، déjà ما تخدموش، حب يفونكسيوني غير هو. قال العينين انتم قعدوا للنيف للودنين الرجلين اليدين، décida يمشي وحده. ياك كي تسمعي فيا؟ ايه هاني نسمع. والحميصه وين راهي؟ الحميصه نسيت الغالب. بلا تجوز يامات خدام وحده، ما يلحقوه لا les images لا هضره لا والو. ديريها تي بالحميصه وتي ديريها بالحميصه. ياك كي عارفه انا ما نحبش الحميصه. مالا شاف روحو باللي وحده ماشي حاكمه، راح يتسرسب للعينين. العينين وافقوا ولاو يبعثوا له les images، ومن بعد زاد خمم باللي ماشي حاكمه، زاد راح للوذنين قال لهم انتم الاثنين تخدموا معايا باش تلحقوا لي الهضرة. ومن بعد شافها باللي ماشي حاكمه، زاد راح للفم قال له يا الفم اسمح لي بالك هضرت معاكم شوية بقباحه وقلت لكم ما تخدموش، بصح دوك راني محتاجكم، لازم لكم انتم باش تقدر الهضرة تخرج. ومن بعد راح ثانيك للرجلين ثاني باش محسوب ينجم يديبلاسي، ومن بعد زاد هضر مع اليدين. المهم خلاصه القول، المخ فاق باللي وحده ما ينجم يدير والو، باللي لازم المعاونه باش يقدر يكون يعني في المستوى. ها خاطش واحد وحده ما يقدر يدير والو، فهمتي؟ الوحدانية غير ربي سبحانه، هذا ما كان. لازم المعاونة. هذا هو، بلا معاونة بنادم ما ينجم يدير والو. كي حابة نعاونك نقي معاك البطاطا. تعاوني ما نعاونك يا خويا، كمل شغلك وخرج قيسك شوية هوا لاصق لي في الكوزينه. كمل شغلك، عن بالك هذا السيشوار لي انا؟ انا راح ندير سيشوار ياك ليك انت باش تنشفي شعرك. سيشوار ليك. هذه بطاطا هذه من شريتها ما عرفتش كيفاش نقيها، هاو كلاها الدود قبلنا ما لقيتش كيفاش نقيها. C'est normal، assorti بنادم مدود تجيه بطاطا مدوده. شوف يا والعلاي في بنادم. والله غير عندك الحق، العلا راهي في بنادم صح. ها حنرميها كاع، ما عندي ما نقي فيها. يرحم والديك، مش من السوق قضيت منه هذا. هذا اللي هنا تاع الاقتصاد. مش من اقتصاد؟ اقتصاد السوق. واش بك كاميرا وقيلا؟ بصح قولي لي يعني نهضر لك مستوى عالي انا. بن عيسى على بالك باللي نسيتو كامل، انا المخ تاعي راه كاع متشخلط، هاو جا حوس عليا. نوض نوض حل، خرج مخك قارص. Parce que عقليتك شربة فريك. Voilà. هاي ما خلت نحي. معليش والله والو. كاع النحو. نحيت انا ثاني النحو. ديما كي عوادك يا خويا ديما. اسمع قبل ما ننسى. انا جبت لك دراهم. دراهمك. شاك تشوف يا دراهمك دراهمك. تاعها. كيف تاعها؟ تاع مراد نهار سبقتو الكراج هكذاك. بك باللي نسيتهم. ايه انا غير جاب الطوموبيل تاعو اليوم قلت نقول لك يا مراد، تقول لي والو تخلص السيد. سبحان الله العظيم. لا قلت تخلص السيد. تعرف تاع الصحة هذيك اللي قال لك ما يجي لي ياخذ لك حتى يجي لي يحييك، تعرف راني لهنا. راني لهنا ما كدورو ما عنديش مع المرأة راهي انا. تفرج ان شاء الله حتى شدة ما دامت. الحمد لله. À part ça واش تحكي؟ نقول لك حاجة، راني لهنا. راني لهنا. شبيك يا سيدي ما كان والو، تفرى بإذن الله. اسمع إذا كتبت إن شاء الله وقيلا صبت لك خديمة. شاك تشوف فيها؟ وين؟ عند واحد السيد لاباس به، عنده دراهم بزاف و beaucoup حلايم حينك، وعنده الوزن تاع الكازوز، ساعة على ساعة يجيب طوموبيل تاعو يخدمها عندنا. سمعتو يهضر مع واحد قال نحوس على واحد يخدم عندي وكدايا، جيت في بالي نتايا خويا يحيى تخدم عنده خير من راك تدلل. ندير كلش ندير كلش، شوف نرفد الكاجوات، نواسي ال bouchon في القراع، نشلل القراع، نعاود نمونطيلو الزجاج، ندير كلش راني لهنا. على بالي يحيى باش شنو السيد هدايا يحوس على واحد يكون bon vivant، يعني كيما حنا نقولوا حنايا خفيف، ماشي تاع اللي راقد في قشو. يا يما الحبيبة bon vivant، كيفاه bon vivant؟ قول له هذا c'est l'extrait تاع bon vivant. تعرف نزرع له l'ambiance. انا لو كان هذا ندير له par exemple محابس، نزرع له l'ambiance تخرج كاش une plante من عنده تاع l'ambiance. انا ندير له l'ambiance، ما تكسرش على راسك. لا خلاص انا على هذه اللي جيت في بالي نتايا، زيد نوصيك شوف سي كيفاش تروح ليه اليوم ولا غدوه. وين تسير وين نروح ليه انا؟ كيف يا يحيى؟ يعطيني ورقة وسيد نكتب لك l'adresse ديالي. الو oui صح. اهلا مصطفى واش راك؟ Ça va؟ انا عندي يحيى في الدار في الدار. قول له ذيك النهار خليتني مطوندي كان نستنى فيك في القهوة. ايه لا مازال فيها واحد الخدمة تحت نص ساعة ولا. او قال لك يحيى شفع عليها النهار خليته يستنى في القهوة. نسيتو كلاو لك راسك les affaires. ماشي مشكل. اسمع وراك دوكا صح على واحد سويعه ونص روح تديها. صح اخويا هيا هي صح مصطفى هيا ومن بعد. عفريت مصطفى هذا محانك. مازال يبزنس في الطوموبيلات؟ مازالو الراجل ملي قاسوه دراهم خلاص ولا القهوة معنا ما يشربهاش. هيا هيا نديرو هيدا اخويا يحيى. بصح شنو نقول لك حاجة، سي يروح ليه اليوم ولا غدوه. لا لا، غدوه ان شاء الله بربي نسقم روحي كذا منا لاباس، بربي ان شاء الله نروح ليه غدوه صباح. وغير تفريها من عنده جوز لعندي، قول لي كيف؟ واش درت فيها. هيدا. هكذا. هيا هي. روح. ايه وكيف؟ كيف نجيب لك قهوة؟ لا والله والو خويا يحيى، والله غادي نحيتها من فمي. يلا خليني نروح. هاي. صباح الخير. صباح الخير خويا. انا بعثني بن عيسى ال mécanicien، جيت باش نشوف السي الفوضيل هنا. تفضل خويا. وجبد الباقه. جبد الباكي قلت لها هكذا ونجبد انا الرزمه، كلش خلص من عندي انا. استعرف بك. نبيع بقرة، نبيع زوج بقرات نشريه. اي والله العظيم سبحان الله. بيت له بلي شبعان عليه. سبحان الله العظيم. ها جا. تفضل مرحبا، جوز جوز ولا غير الجوز، جوز ولا غير الجوز. سلام. سلام ورحمة الله. نوض نوض، خليه ريح عليك، نوض. ريح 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 ريح. الله يبارك خير كيما هذا ونزيد نقعد، انا خايف الا ما نقدرش نوض. نقول لك حاجة، ريح انا نوضك. والله غير مليحة هادي، قال لك واش ينوضني. والله غير phénomène. Alors واش تحكي لنا؟ من عندكم. من عندنا. انا في الحقيقة بعثني بن عيسى، بن عيسى اللي تخدم عنده تاع الطوموبيل، هو اللي بعثني، قال لي بلي راه يحوس على واحد وكلش، وانا نقول لكم صح راني محتاج. والله غير فرحني، جيت نجري عباك، جيت شلقيطير على بالكم الخبزة تجري. الخبزة قال له شلك خبزه تجري تجري. وخلينا خلينا واشرب واشرب. ونزيد نشرب ثاني. تشرب. هذا اللي قال لك جاي طل طلقع. سربي سربي يشرب، قال لك ما يشربش. والله اشرب كيما دابا شربت. هاي برد برد. والله اشرب والله اشرب قلنا. ما تحشمش، هيا شد. اشرب هيا، قربع قربع نسمع، قربع قربع نسمع. اسمع، عاود عاود قلبي كيما هذه نسمعها. زيد تقربيعه. روح قربع. التليفون ها هو. شكون؟ الهم تاع مراد شكون؟ Oui عرفتك عرفتك، ادخل في الموضوع. واش درت فيها؟ كيفاش؟ اسمع انا ما استعرب والو، سمعت؟ شو يهضر؟ قال لك السلعة تاعنا داها واحد اخر. قول له ما كاش منها، غدوه تحضر. اسمع، ما على باليش بك، غدوه ان شاء الله نحب السلعة تكون واجدة هكذا، هاي تربح. هيا يا سيدي، حكي لنا حاجة نحينا على خاطرنا يا سيدي. باش نحكي لك انا في الحقيقة، انا راني حكاية. احكي برك، احكي، ها احكي احكي، ها احكي. بصح ما قلتليش كي سماك الله. يحيى. يحيى مازال ما موتش. لا لا، يحيى ميت يا اخي يا اخي. معليش، جيب لنا كاش une blague ولا نحينا على خاطرنا، une blague، ما تعرفش une blague؟ كان واحد الخطرة كان واحد السيد يلعب العود، كان يلعب في العود، واحد كان يسمع فيه، هذاك اللي كان يسمع فيه ولا يبكي، اللي كان يلعب العود رفد راسو صابو يبكي، قاسو قال له اسمح لي، انا ما نزيدش نعزف العود على خاطر غطني، وانا ما نحبش نشوف واحد قدامي يبكي. الاخر قال له ماشي يعني العزف اللي قاسني تاع الموسيقى، قال له قاستني الشجرة اللي خدموا لك بها العود. numéro numéro، ذيب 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 والله غير. الله يسلمك، الله يسلمك. شوف لك حاجة، زيد كمل كمل كمل، شكرا كاين، ها هيا كمل كمل، احكي برك احكي. شوف ياك دوك ضربت فيها كاس jus، الله الله، ها وبردك القرجومه تاعك، واش تقول لو كان تسمع لنا قصيدة ولا اغنية نسمعوا داك الصوت العزيز، ها؟ نقول لك حاجة، غني لي الاغنية تاعي هذيك، عبد الرحمن صايق البل في الصحراء، عبد الرحمن صايق البل في الصحراء، عبد الرحمن. حبس حبس، وين الدنيا الصحراء ولا غني، واش يعرف يغني؟ استنى استنى، شوف انا ماذا بيا لو كان تجيب لي ديك الاغنية اللي تقول يا قلبي خلي الحال يسير على حاله. الله الله، وكمل الباقي. انا عندي اغنية واحدة اخرى تاع رشيد قسنطينه، الله يرحمه. الله يرحمه. سمعنا برك. يا خوتي زمان تبدل وقوى والشوفات، طن طن طن، وقوات الشوفات، بام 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 بام، السبع في الغابة تنذل حقروه القنينات. يا خوتي الزمان تبدل وكثرة الشوفات، باي باي، وقوات الشوفات، بام بام بام، السبع في الغابة انذل حقروه القنينات، بارام با باي بام باي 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 باي، بارام باي بام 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 باي، برام با باي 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 بام با باي دا باي، دوف دوف، برام با باي دا باي، السبع في الغابة تنذل حقروا القنينات. نقول لك حاجة، والله غير نحيت لي جديد والقديم، مش حرام مش. والله غير عنده الحق، نحيت لنا على خاطرنا حبيبنا، ودخل لنا فمنا يابس، ما تعرضنا على قهوة على تاي. والله غير راحت المحفوظ. وش تشرب؟ انا واش تشربوا انتم نشرب انا. ما تقولوش واش تشربوا انتم نشرب انا، واش راك حاب تشرب؟ اتاي، قهوة، حليب، تحب نجيب لك اللبن؟ اتاي. اتاي يا عيد. محفوظ دير لنا اتاي. سي المحفوظ من فضلك قول لها دير لي غير حجره سكر، الله ينورك. انا في الحقيقة ما نحبش السكر. شحال من يقول؟ للدار. محفوظ هو الدار، هو الكوزينة، هو الصالون، هو اللي يطيب، هو اللي يمسح، هو اللي يغسل، كلش هو محفوظ كلش. هيا كول كول وقدامك الخير ما تحشمش. صحة والله بارك الله فيك. يا ودي كول كيفاش هذا صحة. قل له بالك حشم منا ولا قل له ياكل. يا mange. لا لا non merci والله. يا ودي كول، شحال عندك ما كنتش التفاحات. انت ما تاكل ما تدي الدراهم، واش بيك؟ كول هنا راك. ملي ولا غالي في السوق l'estomac تاعي نساتو كاع، على بالك لو كان تالي محسوب نهضر انا مع التفاحة شغل نقول لها عاش من شافك. ها جا محفوظ، ها جا. لحظة محفوظ، لحظة. الله. والله العظيم غير ما عمري ما نحكي كيما اليوم. انا جبت التاي، بصح راني ما كثرتش السكر كيما تحب نتايا. بارك الله فيك يا سي محفوظ، يعني والله غير كان غير ما شقيتكش، يعني الله ينورك الله ينورك. محفوظ c'est bon. ما كثرتش السكر، شوف هو ما كثر السكر، وانا والله غير في خاطرك انا سلبي، انا سلبي، انا سلبي له. سبحان الله. خذ بلاص محفوظ. هاي خلاص معليش. وكمل مزيتك تسلبينا. معليش، هاي ها تتفضل. ها بالك تفق عليك. هاي ما تفقش. ها ايه يا صاحبي، قال له سي محفوظ. يا مسكين الله غالب عليك. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. هاي هاك تاع صحيت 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 يا القادع صحيت. هاي هاك هاك تفضلي. بسياسة بالك طاشت بالك طاشت. شوف انا ما نشربش ولا تاي بصح في خاطرك نشرب. هاي قول لها. هو هذا تاي وعليه الكلام. مالا الشركة تاعكم غلقت؟ ايه عندها 6 شهور ملي غلقت. ايه واش تحب، هذه هي. هذوك الايامات تجوزناهم في الشركة، تعرف كما قال لك الاخر كنا لاباس، ومن بعد هذا مكتوب ربي على بالك. كنت تشوف من قبل كنت célibataire يا اخي، من بعد رحت خطبت وما حبوش يعطيوني على خاطر قالوا لي لازم لك سكنه. كيف نرجع لي يا ربي بالسكنه؟ راك تشوف ذوك الحالة اللي راني فيها، وزيد عندي طفل. سمعتها كيف رجعني كربي بسكنه وبولد اخذ مطار. ايه وين نبان انا مع الخدامين الاخرين. تعرف كاين شي خدامين اللي عندهم 4 ذراري، كاين اللي عندهم 5، كاين اللي عندهم 6. وكان نحكي لكم على واحد يا حسراه، هذا عمي بوعلام، هذا عمي بوعلام عنده 10 ذراري. كي تسمى حبس من الخدمة كيما غلقت الشركة، المراة تاعو يا اخي راحت وخلاته هكذاك مسكين قاعد ب10 ذراري. تعرفوا واش دار؟ واش دار؟ طرطق بونكا. الله غير. نعم ما طرطقش بونكا، ماهوش من هذا النوع، هو ماهوش من هذا النوع. هذا راح لل épicerie كريدا كوردا وعلق روحه. قال لك علق روحه، ماذا كيما هو كوردا شكون راح يخلص؟ صح شكون يخلصها؟ واش راك يدير؟ ما تقوليش راح تلقط روحك كيما هو، ما تخرجش روحك. علقش روحي، انا نامن بربي ونامن بالمكتوب ونامن بالقضاء والقدر. ايه وهذه هي الدنيا، خطرات تطلع وخطرات تحبط، وما يجي اللي يغلقها حتى يجي اللي يحلها. علاه راح يحلوا الشركة تاعكم. واش تعرف دير؟ انا كنت نخدم شوفير، وكي غلقت الشركة هذا الخدمة هذه تسمى فتلت من يدي، بصح نقدر ندير كلش، نسلك راسي، نعرف نسبغ، نعرف كيما انت الله يبارك هنا عندك السجار الله يبارك، كي دخلت انايا والله العظيم يعني غير شي فرح على كل حال، ربي يزيد لك. نقدر نصبر لك السجر، نواسي الحشيش، ها بنادم باش يوكل ال bébé اللي عنده. صح والخلاص، شحال راك حاب تخلص؟ شحال حاب نخلص في الحقيقة؟ ما شوية ما بزاف، يعني جات ما بنادم يقدر يتنفس، كما قال لك من قناعة شبع. قال لك شبع، هو مسكين ماكله ماكله. مالا خدمتك عندنا راك بديتها. يا سيدي مبروك عليك، دير روحك من اليوم راك خدام. في الحقيقة اسمحوا لي ما فهمتش. خليني انا فاهمه، انا فاهمه. خدمتك انت تضحكنا.